شوف معايا. ها انت فهمي، ها انت semi-rigide، شوف la taille ديال ال boudin قداش. 250 عاود ينطح عاود. تحيدوا les plages arrière باش كيتبلاصا الموتور الثاني. تقدر تكون فيه une capacité ديال 500 chevaux maximum، كله électronique، صلح غير la plaisance والصيد، ماشي داكشي اللي كيدورك في بالك فاميلي، حيت ما يهز والو. شوف بعينك البروبا قداش. هذا راه طور ماشي Zodiac. البارك خرج من الماء. شوف السيمانة اللي كنت مسافر بها، شوف الماء شحال عمر، لا داير بحال ال baignoire. شوف ملي كيخرج من الماء كي كتكون الحالة ديالو. شوف، اول حاجة غادي نضرب ليه واحد lavage عاد باش غن pulvériser ال produit، باش ديك الساعة عاد باش غنعطيه l'antifouling. تصوب ليه ال pare-brise ديالو، نعاود هاد les garnitures كاملين، نديرو ليه حتى هو tapis sol بحال كيفاش درت ل Sharko، نركبوا ليه موتور كبير، نديرو ليه ال flocage، تيكي ليه les finitions peinture، نركب ليه الكروشيات ديال laiton اللي دبرت ليه. هذيك الساعة ان شاء الله نصوب ليه في المغرب باش غليظ يكون sur mesure من اللور حتى la pare-brise، ومازال كاينين les finitions. ها هو جبتو حدا الدار، ما دخلتوش لداخلو. بالنسبة لهذا الباركو صافي ولا سميتو officiellement Sharko، كتكتب بحال هكا، غادي تكون floquée هنا ان شاء الله. التغيير ديال الاسم راه ما كيتخلص عليه والو. دخل changement de nom، numéro de matricule اللي هو هذا ما تبدلش من ال départ، كان immatriculé ماه، يعني مسجل مياه مالحه. اما الباركو اللي كان مسجل غير مياه عذبه على سبيل المثال في الاول، راه ما يمكنش ليه ي naviguer في الماء مالح، خاصو ضروري يتعاود ليه demande باش كيتقلب من المياه العذبة للمياه المالحه، ومن المياه المالحه كيولي ديك الساعة ي zoner في كل شيء. بالنسبة للناس اللي بغات تعرف شنو هما المسائل الاجباريه، انا نتقاسم معاك la fiche de plaisance ديال المسائل كاع اللي خصها تكون في ال bateau. وبالنسبة la motorisation، سجلت عليه ال motorisation ديال هاد 30 عود اللي كيف كتشوف، ها هي سجلت عليه هذا ديال 30 عود. الا بغيت comme par exemple نبدل الموتور، ما عليا غير نصيفط لهم واحد الورقه، ال numéro جديد ديال الموتور، كتعطيهم المعلومات اللي كاينه في هاد la plaque constructeur، اللي منها ال numéro de série ديال الموتور والعدد ديال الخيل. ولا نويت نبدل الموتور على سبيل المثال فاميلي، هاد المسائل كنعطيهم انا معلومات للناس اللي مازال ما عندهاش تجربه، ومن الناس اللي مازال ما عارفاش هاد الشيء ديال ال nautisme كيفاش كيتخاد ولا changement de moteur et cetera. الا ما نفعتكش انت راه كتنفع الاخر. المهم، بغيت نبدل الموتور لهذا ال bateau، خاصني ندير لهم طلب اللي غادي يكون فيه النمرة ديال ال série ديال ال bateau كيف قلت لك، هذيك اللي كتكون في la plaque constructeur، العدد ديال الخيل، وخاصو الموتور ما يتعداش العدد ديال الخيل اللي يقدر يتحمل الباركو. يعني الا خديتي باركو ما يقدرش يفوت 90 عود، راه ما يمكنش لك تجي دير فيه 115، يعني اللي صنعو راه كاتب لك شحال ما يقدرش يتعدى. بالنسبة للروموركا ديال ال bateau فاميليا، راه حتى هي عندها carte grise، ما حدا عندها بلاكا، وبلاكا ديالها خاصه. الروموركا كتخلص على اقل من 20 اورو باش كتبدل في ال carte grise، وفي carte grise مكتوبة remorque bateau، ولكن راه ماشي كلهم بحال بحال. هذه راه سبيل المثال، هذه راه روموركا 100% ديال ال bateau، يعني spéciale ديال ال bateau، باش كتعرفها بعدا ب l'option ديال ال bascule، يعني كتطلع من هنا وكتهبط من لهيه باش تهبط في الماء. شارك معك هذه المعلومة حيت visitيت شي باطوات كنت غادي ناخذهم، لقيتهم محطوطين فوق من روموركات اللي هما غير بلاطوات ديال الكرفان، سوداو ليهم سيبورات، حتى حاجة ما d'origine. ديال الكرفان راه كتكون كاملة ديال الحديد، يعني راه ماشي بحال هذه كتكون ديال الكالفا وغير des petits composants منها les des vis ولا هذا اللي غادي يقدروا يكونوا ديال الحديد. الروموركا ديال ال bateau ديال الكالفا راه ساويه الثمن. و à part على سبيل المثال، انا فاش خديت شاركو راه ماشي قلبت غير شاركو مزيان من الداخل اصلا ولا واش فيه شي fissure في la coque، لا، ت intéressيت حتى الروموركا لحقاش حتى هي ساويه الثمن مع داك الاجمالي اللي باش تخاد. المثال، اول حاجة les roulements اللي كاينين هنا لداخل، ثاني حاجة كنشوف le pont ديالها واش راشي ولا هادوك les soudures ديالو مكسرين، باش كنعرفها ملي كنهز بالكريك وكنشوف الرويده واش كتحرك. ثاني حاجة كنهبط لل barrière اللي هو هذاك، كنشوف هاد les points soudure ديالو واش مشدودين مزيان. حاول نعطيكم ال maximum ديال المعلومات. اجي دابا غادي نديرو البلاصة لذاك ال bateau الاخر، ندخلوه باش نديرو ليه اللازم.